ايوه ايوه تنزل مع الدسر. ها اسمع اسمع وركز وتعلم يا حبيبي. تعال شوفوا بنات اليوم لا تنصدم يا صاح، عاملة حلا بنت الاكابر لو تجيها على الحقيقة شغلتها بتجلي طنجر ولسه بيجي المسطول. بحبك يا كل حياتي يلا تحملي شوي امك راح تصير حماء ديكول. خرا ما خلصنا من المكياج طلع بوسنا سناب شات، لك شو هذا يا بنات راحوا مشعرنا شوي منن جايبين هالجمال. تعالوا قلكن هلا مثل خدوها على كلمة حب، ها حماري بيكذبوا بها بقرة وبيصدقوا وبتجيك بالاخير عاملة حالها سندريلا. شيلي المكياج عن وجهك وخلينا نشوف الغوريلا. ومثل ما حكيت لا تاخذ غير بنت البيت، خدوها النصيحة مني عشان ما تركب قرون لك على طول مجدبين والله هي عيب الشت. محشوم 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 ليك على اسم ولك يا صاحبي البنت عم تمشي على الموضة، عم تلبس تنورة فوق الحفوضة، بداية حكي معها بيكون على تقيل وكأنها بنت السلطانة، وبعدها تتغنج على الموبايل صوت وصورة وبتقلب بنت غندورة وبتلبس شيء فاخر على الاخر. بتقلي يلا baby ال baby وين طامس بين الرجلين، وهي بتتغنج بحجة انها سكرانة. لا غلطانة انت خرمانة. طيب يلا كبك من هالقصة يا شريك الحب بيكون بطريقة وحدة بس، اذا كانت الخلفية خرافية وين كان الصدر معبي مطرحه ووقتها بتنازل انا وبشلحه، بس هي تفك الكامر لانه يلي عندي انا صاحب موقف ومبدأ، واذا كان اسمها رندا شي بخري كلكم مثل بعض، سمرة بيضة شقرة يلا ارفع الغرة عم تمشي مثل الكرة، ليش بدها كعب تسعة بدها تطول اكثر مشان تلفت هالانظار، وهي بالبازار واقفة خالف هالجدار عم تلفت هالانظار والعيون عليها هالمنظر الليلي في النهار. بحبك بحبك تلحسي مؤخرتي منك إلا إلا.